البلد دي كانت احسن من باريس. يبص على العمارات اللي كانت احسن من عمارات اوروبا. يبص على البلد اللي باظت. يلا بينا يلا بينا. عشان كده طلقهم علينا. يا نهار اسود جاي لك يا منى. انا هو بس ما بتكشفش على بنات. بقولك يا حسون ما اعرفش اذكرك من فتره. بس يا حمر عشان كده اخويا اسم الحلوة ايه؟ هل اسمي الحقيقي ولا بتاع الحكومة؟ الستات هناك في الاختراع اللي فيه الاجوال. يقطعك يا حرام. ما يصعبش عليك يا غالي. هما الزملكاويه كده مدمنين يشوف فرقتهم بتتغلب. يا عسل والنبي عسل. ولما ابص في شفايفك بتوحشني خدودي. اللوع. انت الجمال الكامل ده. انت بنت فتاكه. البت دي ما بتهداش. كعبي داير. ايه ليلي بالطين والنبي عمها. بس هنضايق نفسنا ليه على الفطار؟ اوفي جون العبي معاه في الريسبشن عندك. اوفي جون وراكي النيش. انت فاكر نفسك بتلعب في مركز شباب ليفربول؟ هو يشوط الكوره وانت تصديه علشان ما تجيش في النيش مثلا. خيره شباب لاعبين هذه البلد. قلت لحم الارنب حرام والحينم اقول حرام واقولها حتى ينقطع النفس. لحم الارنب حرام. عشان انت رخم وصعباني. يلا بنت اجري بس الحاجات التانية. حذروا من ارتداء الملابس غدا. لا دي لسه جديدة في الكار. يا اما تلحق نفسك وتلبس هدومك. الحقيقه انت معاكي تشكيله هايله. ما تخافيش من يوم الحساب. من حبنا حبناه وصار متاعنا. ايه متاعه؟ سالوا افلام وكل حاجه بس هنخلص الحدوته دي الاول. بيقول عليا بارد فاهم. انا اصلا بارد فاهم. بحبني وانا انت بتعلم الكلام جديد ولا ايه؟ بارد فاهم. انا بقول لي يا بارد يا بارد انت يا بارد حر يا بارد انت يا بارد. انا عارف. بص ده ريحتها طالعه من الصوره واحنا واقفين. ناس مني ومن دمي محدش فيهم شال همي. محدش كان خيره عليا. الله يرحمك يا طهطاوي. قلة الادب. اخ منك انت اخ. اه
طب اتطلع على الله. المكبر في السن بيكبر معايا الباب اللي يفوت جمل. مزاجي كده حد شريكي. لا حول ولا قوة إلا بالله. ولما انت بنت ناس ما ربكيش ليه؟ ربنا يشيلك يا بنت الكلب. مرتجف ومتوتر. والله العظيم الراجل ده بيفهم، هو شكله ما يديش. عندي معاك طيارة ما بتجيبني بقى عند الدكتور. انا عندي انا كفري بكاية. يا نهار اسود. ايه ده؟ بنطلون فين؟ هو انت بجد ولا سريدي؟ عندي معاك طيارة ما بتجيبني بقى عند الدكتور. انا عندي انا كفري بكاية. ايه ده كله؟ صاحبة المنحنيات الخطر. لا لا سيبك من جو زمان، عايزين حاجات جديدة. يا دباحة عصفور قلبي، أصل ما كنتش متخيل إنك تسيبيني يا فريدة. إيه فايدة الحلاوة السمسمية من غير ما حد يقرقشها يا أم كامل؟ طلعت. ايه اللي جاب الوليه الحوله دي هنا يا بقجة الخيبه يا فنطاس الهبل؟ طب ما تقربي جنبي يا ورد منبه جنبي. وايه يا بنت الحشمه اللي انت فيها دي؟ ولذا اشعر بالالم. اطباع سوءٍ فلا ادب يفيد ولا اديب. وباي وسلام. خد بالك والله ده كل ده كلام فاضي. شكرا لمشاهدتك ترندنج. سنسعد باشتراكك بالقناة ومشاركتك لقصصنا وإعجابك بها